سلام الله عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بعد ما كوبيت عليه فات سمانه ما هدرتش معاه، كنت قاعدة حتى دخل بابا، قال لي باغي نهدر معاك. قلت له تفضل بابا. قال لي مالك؟ قال 15 يوم ونرفد. قلت له هذا ليه مقلق؟ قال لي انا شو دخلني، ياك راجلك تفاهمي معاه. خلعني من عيط في وجهي. رحت لشمبرتي حالفه عليه، عيطت خطره وزوج ويلو حتى للرابعه بهرفد. قال لي كي ما نرفدش معناتها راني مديرونجي. وهو يهدر سمعت طفله قالت له مالك عمري توحشتك. حسيت موس دخل فيا. قلت له شكون هادي؟ قال لي والو. قلت له اهدر. كوبا direct في وجهي. بكيت حتى عيني حمارو تقول زاطله. جات عندي ماما شافتني هاك، قالت لي مالكي؟ قلت لها ياك انتي يما، وانا نعرف الام تضحي على جال ولادها، حابة نبطل على مالك قنعي بابا. قالت لي حسبتها لعبه وزيد ماني يمك ماكي بنتي. عييت نتقبل والو، بقات تتعاود في بالي ماني يمك ماكي بنتي. هذه ماما قالت لي هاك ياك مانيش نحلم. بديت نضرب في روحي بالكف، بالك راني نحلم. عيطت عند خالي باش نهدر معاه جدة، ما نعرف عليها جت في بالي. رد عليا خالي وقلت له فوت لي جدة. قال لي صح، هدرت معاها وسقسيتها على حوالها. قالت لي من نهار تخطبتي نسيتيني. المهم قعدت غير تلوم فيا، عندها الصح لاني كنت ديما عندها. قلت لها جدة غدوة نجي عندك حابة نحكي معاك في حاجة. قالت لي واش كاين؟ غير الخير. قلت لها ما كان والو. قالت لي معليش ندير روحي صدقتك. رحت عند بابا طبطبت، قال لي ادخل. دخلت شاف فيا بنظرة حقد، قال لي مالكي؟ قلت له حابة نروح غدوة عند جدة. قال لي قعدت مشوكية. قال لي إذا حبيتي روحي وما توليش. خرجت من عنده وأنا مصدومة. هذا بابا اللي كنت نقول تجي فيا وماشي فيه، على راه يصرالي هاك، ياك ما درت لهم والو. يا ربي رقدت وانا بدموعي. غدوة صباح عيطت لهذاك باش نقول له، وليت نخاف على روحي منه. ما ردش، ما عيطت نعيط والو. مين ما ردش عليا؟ قلت رنك. عيطت هو ما ردش. حكمت طاكسي ووصلت عند جدة، عنقتها توحشتها بزاف، غير هي الحنينة فيا. جمعت قالت لي الزرع ينبت واش كاين؟ حكيت لها كيفاش راهم يتعاملوا معايا واش قالت ماما. حسيت وجهها تبدل. قالت لي بالك من الغش قالت لك هاك. قلت لها لا، parce que jamais داروا لي هاك. حاولت تنسيني، مين شفتها ما حبتش تحكي، بلعت السكينة بدمها. قلت معليش الوقت يبين كلش. رقدت عندها حتى خمرت، نحس براحة من نكون معاها. نضت قبلها درت مسمن ولاتاي. نضت قالت لي ها مالك عندها الزهر، وبستني شربنا وقصرنا شوية. وقلت لها نروح. قالت لي هباتي. قلت لها مالك ما على بالهش. قالت لي معليهش. بستها وخرجت وانا نخمم باللي راهم مخبين عليا حاجة. نرجعوا للماضي. بعد ما خرج مالك وخرج آية، كانت قطعة من روحه. دخل الدار كانت جنازة تاع ماماها، قلبه تقطع عليها. كانت بمثابة أم ليه، كانت حنينة وما كانش اللي ما يحبهاش في هذه الدار. فات الجنازة ودخل مالك للدار، لقى آية تلعب فوق الشجرة. كانوا ساكنين في الريف. قالها هودي لا انتي تطيحي. قالت له لا عمو ما نطيحش. عيطولو رفد حتى سمعت تويغة تاع آية. دار لقاها غارقة في دمها، الدم جمد فيه، ما عرف كامل واش يدير. فقد روحه ورفدها للسبيطار. فاتت في غيبوبة 15 يوم، وخبرهم الطبيب باللي فقدت الذاكرة، مع المعالجة قادرة ترجع. مالك تحطم، صغيرة ولا ما ياكل ما يشرب ودايما عندها، واللي زاد على ما بيه بابت آية ما كانش كامل يجي عندها ورفض يعالجها. مالك كان صغير في ذاك الوقت وما عندوش دراهم. نرجعوا للحاضر. وصلت للدار درت العشاء وخليته طيب، ومن بعد رحت تدوشت. كنت نمشط في شعري ونخمم حتى صونا التليفون، لقيته مالك. فرحت ما على باليش عليه. رديت عليه اسألني على حوالي وقال لي بنت جهزي ما تجيبي والو، كاين كلش، جيبي واش تحتاجي برك. كوبيت ورحت حطيت العشاء. جاو تعشاو بسكيت، تقول ما نعرفوش بعضانا. حتى نطق بابا وقال لي غدوه روحي مع صاحبتك اشري واش خصك جهاز. قلت له صحة، malgré واش داير فيا بصح نحبه يبقى بابا. بوستو على راسو ورحت، ما دار حتى ردة فعل. قلت ما عليهش. جات عندي اختي وقالت لي ما عليهش نروح معاك غدوه. قلت لها ايه حبيبتي. خبرت صاحبتي قالت لي ان شاء الله. غدوه صباح رحنا للحانوت اللي ندخلوا ليه ما يعجبني والو. جرتني امال الجهات الشوالق هادوك. قعدت غير ترفد المعري أكثر من المغطي، سبيتها حتى نشبعت وقلت لك شغل عشنا قصة حب. قالت لي بلاي الرجال هذا ما يبغوا، عري وشوفي يجي يجري عندك. ضحكت عليها قالت لي دوك تشوفي. شريت جبات وبيجامات ساتا ومكياج و cosmétique، ورحنا عند الحفافة ديت rendez-vous باش ندير nettoyage ونصبغ شعري او بزاف صوالح. كملنا حتى العصر، عييت مت، وامل كل دقيقة تقعد تقول عجوز اليوم باقي يومين لعرسي. شعوري مخلط فرحة وخوف malgré عائلتي، بصح ما عشتش معاهم بزاف، ومالك ما نعرفش عليه بزاف صوالح، نخليها على ربي وخلاص. نضت اليوم تعاوننا ودرنا nettoyage للدار، رجعناها تبرق. مرة ما كملنا عيطت للحفافة باش نقولها راني جاية، وعيطت لأمل تروح معايا، ماما لا هي تعرض في الناس. المهم رحت عندها بدات لي بال corps تاعي، رجعت نلمع. ومن بعد وجهي انا وجهي صافي بصحة، زادت حسيت روحي خفيفة، صبغت شعري وقصته شوية. مور ما كملت رحت جبت الزرتي تاع الحنة، عندهم الحنة قبل العرس بنهار. ورحت لدار مالك مرة على مرة يعيط لي، وحتى نجية تعيط مرات. اتعشيت ورقدت على امل وحياة جديدة، لكن خوف بداخلي. اصبحنا واصبح الملك لله. اليوم حنتي فرحانة، نضت درت دوش خفيف، لقيت خالاتي جاو غير شافوني ناضو زغرتو. عماتي جو مع الحنة parce que عائلة العريس قصرنا شوية، علاقتي معاهم normale. جات امال شحال فرحات، جات عندي الحفافة للدار ودارت لي maquillage simple، بصح خرجت نهبل. قعدت غير تسمي عليا. عيط لي مالك قال لي 1 ساعة ونوصلو. زربت لبست الصالو، خملناه وديكوريناه أقبل بنهار، دارنا كبيرة يعني ما نحتاجوش خيمة. جابولي ناكل ما حبيتش، قالت لي أمال تقول ليلة الدخلة وش بك خايفة. قعدت معايا لآخر لحظة، ما ننساش خيرها. شوية ونسمعها صوتهم وصلوا، الرجفة حكمتني، ميت كوراجيت. دخلوا ضيفناهم، أمل درت الموسيقى وتشطح شوية، وجت ماما قالت لي هيا. رحت دخلت سلمت عليهم. المهم لكم تعرفوا أجواء الحنة، حنت لي جدة ومليكة غير تتخنزر بغات تاكلني. المهم فاتت روعة، عييت متت. أبخي ما راحوا لمينا صوالح وطحنا KO، تقول 200 وأنا راقدة. حلمت وحدة جات عندي فوتوكوبي تاعي، تقول أنا، قالت لي آية راني راضية عليك وتحملي بنتي كلش يفوت، وعطاتني صندوق فيه سلسلة تاع ذهب. نضت مفجوعة ونحوس شكون هذه. الغدوة صباح نط على صوت أمل، نوضي يا أخي انتي عروسة. نسيت كامل ونضت شربت قهوة ودرنا الله يبارك تقول فيها جيش. بعد ما شربت القهوة رحت عند الحفافة، لقيت واحدة قبلي، قارعت شوية، كملت لها ووريت لها les modèles اللي راني حابة. بدأت تخدم لي، خرجتني تحفة ما شاء الله. قالت لي تهبلي، ساعدوا اللي يديك، برزت لي ملامحي surtout عينيا. المهم خرجت نهبل. جا بابا داني، رحت معايا الحفافة للدار، وصلت زغرتو عليا، قالوا لي جيتي تهبلي. لبست لي الحفافة la robe تاع العرس في la salle. قرب الوقت وانا قلبي خرج. جابوا لي ناكل ما حبيتش ناكل. قالت لي جدة جاك سقام العرايس. شوية وسمعت ال cortège، لبست البرنوس حتى تحل الباب ودخل المالك. يا يما وشحال كان يهبل يقتل، كان لابس costume في ال noir و chemise bleue، كان شباب grave. même هو تهفية. قدم عندي وقال لي الله يبارك جيتي تهبلي. انا واحد الحشمة طاحت عليا، تقول jamais هدر معايا. لفلفني بداك البرنوس خنقني، خرجت تحت جناح بابا، واللي غاضتني même pas ما عنقنيش ولا قال تهلي في روحك يا بنتي. ما عليهش الحالة تهبل برا، صوت القريص وال fumigène دار لي عرس يهبل. ربي يرزق كل وحدة برنوس الستر. ركبنا وكان هو يسوق، جاني في جيلاكس خونا ما توقعتهاش. المهم دار ديك الأغنية تحقق حلمي وراكي مرتي، الضحكة تاعك تورتها بنتي، ويغني معايا وديك البحة تقتل. كان فرحان بزاف. حبس في نص الطريق، هبط يشطح مع صحابه، قلبوها الحالة. بعد ما برد قلبه في الشطيح طلع وقلع مخلي ال cortège موراه، كل دقيقة يشوف فيا ويضحك تقول بدلوه. حتى حشمت خدودي حمارو. شاف فيا وقال لي عمري حشمت، قلت له انت ليه تشوف فيا؟ قال لي ما نشوفش رزقي ولا، باسني من خدودي متت. وصلنا la salle، لقاتني يماه وهي مشنفة بالتمر والحليب. طلعت لل chambre اللي نبدل فيها، جات معايا امال والحفافه، لبست شاوي وبلوزه وهرانيه وقفطان وكراكو. عييت وزيد الدرج ما نجمتش حتى نتحرك، بصح شطحت وبردت قلبي. امل تقول لي ارزني راه عرسك، وانا ولا على بالي. جا وقت la robe blanche، بدا قلبي تيك تاك تيك تاك، لبستها تهبل. قالوا راح يدخل العريس، درت وعطاني يده، حكمتها وانا نرجف، زير لي عليها، هبط عند وذني قالي ما تخافيش حبيبي. يا يما شدوني. هبطنا مع الاغنية تاع بلال enfin ديتشت منيت، قطعنا la tarte ووكلني وسخفته باش وكلته، رقصنا شوية ومدخلني في حضنه ويرقص. après خرج قال لي دوكا نجي، قال النجية جيب لي البرنوس، درتهولي وجاي خرجني وانا قلبي في سروالي وامل الكلبة تخوف فيا. جا غمني بالبرنوس، ركبنا ورحنا للدار، عنده دار وحده. قال لي نحب اول ليلة تكون في دارنا. وصلنا ونزلنا، هذيك الدار تهبل، جاي style ايطالي. حل الباب، دخلت برجلي اليمنى، سميت وقابلني couloir، كانوا كاين 4 ديار او صالو وكوزينه ودوش، عجبتني grave. حل الباب تاع ال chambre، فاقت تخيلاتي، مصبوغة الابيض و la chambre في الابيض، المهم شابه بزاف. قال لي عجباتك الدار؟ قلت له ايه تهبل. قال لي نروح نجيب العشاء ونجي. راح وانا قعدت ندور في الدار حتى جا حط كلينا، انا ما لقيت منين تفوت، l'appétit مبلعه. قلت له الحمد لله. قال لي زيدي، قلت له شبعت. قال لي راحتك. كمل هو، جيت راح نلمه، قال لي خلي عليك المهم. لمهم هو، ومن بعد جا قال لي تدوشي انتي الاولى ولا انا؟ قلت له انا. دخلت ودخلت معايا la valise، درت دوش خفيف وشوية مكياج وحليت la valise ونشوف دوك الشليقات اللي درتهم لي امل، سبيتها حتى نشبعت. دوكا نخرج قدامه هاك، تشجعت ولبست طقم الصالة من الفوق وخرجت، لقيته لاهي مع تليفون. قال لي بصحتك، قلت له يسلمك. دخل هو وخرج وريحته مليت الدنيا، وداك القميص كي جاه يا يما. قال لي لكملتي تكحال خلينا نصلو. حشمني، فرشنا صلايا وصلينا وقرأ الدعاء. ديك الصلاة ما نعرف كامل كيفاش صليتها، ربي يغفر لي وخلاص. شافني نرجف قال لي مالها بنتي؟ قلت له خايفة. قال لي ياك على بالك واش يسرى؟ قلت له ايه. قال لي تبعيني وصاي. جمعني في حجره وشم فيا تقول مدروقي. ومن بعد احنا واش دخلنا في عريس وعروسته ليلة عرسهم، يلا سكروا عليهم الباب. الغدوة الصباح نط حسيت حاجة ثقيلة فوقي، حليت عيني لقيت مالك كامل فوقي، غير جبت روحي فطن. كي تفكرت البارح بغيت ندخل تحت الارض. قال لي صباح الخير، قلت له صباح النور. قال لي ناشفة حتى جبتني وبسني. قال لي هكا الناس تقول صباح الخير. اضحكت ونضت، غير نضت حسيت ماس بغيت نموت. ناض يجري، ايه راكي تتوجعي؟ قلت له بزاف. قال لي يا عمري شدرت فيها ويضحك. شنفت عليه، رفدني وداني للدوش، غسلنا. après عيطت لماما طمنتها، ردها كان بارد. هو عيطته يماه قالت له وينكم؟ قالها علاش تاني؟ قالت له صبوحي. قالها دوك شوية ونجو. تقهوينا تحت تحرشاته، كملنا هو راح يتكيف وانا لميت له معا ورحت نوجد في روحي. درت مكياج خفيف، لبست جبه اللي شريتها في جهاز تهبل، جاي تتحزم جاتني سوسوه. دخل مالك شاف فيا قال لي باغية تروحي هاك؟ قلت له ايه. قال لي نحي الزبل اللي في وجهك لنخسره لك. بغيت نسبه بصح استعملت الكيد، ذبت له عينيه وقلت له مومو غير اليوم، وبستو من خده. السيد تخضر، قال لي شكون مومو؟ قلت له انت. قال لي يسمعوك راحت الهيبة. قال لي غير اليوم؟ قلت له ايه. لبست حجابي، قاعد يشوف فيا من فوق لتحت. قال لي وين راه الجلباب؟ قلت له ما نديروش. تخنزر فيا وعيط، قال لي قلت لك البسي جدو. رحت لبسته ونعاير فيه، قال لي راني نسمع فيك. سكت ولبست وخرجنا. استقبلونا بالزغاريت، لقيت ماما وبابا واختي تم، سلمت عليهم قعدنا نقصروا. جا وقت الغداء تغدينا، رحت باش نغسل، لقيت ملكة عينيها حمر تبان تبكي. شفت فيا نظرة حقد وقالت لي ما تفرحيش بزاف، مالك مرجوع ليا. قلت لها مهبولة انتي ماشي عليا. قالت لي نهار ندخل عليك ضرة ثم قولي مهبولة، وراحت ونهاري صمتته الكلبة. وليت حتى جت عمتي أم مليكة وقعدت تتخنزر فيا، ومن بعد قالت بنات آخر زمان يتزوجوا صغار مكلوبين على الزواج، الزبل طلع لي للراس. بغيت نعايرها ما حبيتش ندير مشاكل قدام الناس، خليها جاي نهارها. شوية وعيط لي مالك قال لي هيا نروحو. ودعتهم وودعت ماما وبابا واختي. واحنا في الطريق نزل عند ال bijouterie وجا اعطاني صندوق صغير احمر. قلت له وشنو هذا؟ قال لي افتحي. فتحت لقيتها سلسلة تهبل جاية على شكل قلب وفيها لؤلؤ في الوسط، حبيتها. قلت له صحيت. جبدني عنده وقال لي هاتي نديرها لك. طلع لي شعري والرجفة حكمتني، دارها لي وبسني من رقبتي. قال لي بصحتك. تبكمت. وصلنا للدار قال لي اني خارج كاش ما تحتاجي. قلت له اصبر نشوف. رحت قلت له واش خاص؟ راح شوفوا هو مالك ما حبيتوش، بصح عرف كيفاش يحتل في قلبي في وقت قصير. درت ménage للدار رجعتها تبرق، ودرت كيكة جات تهبل. ومن بعد رحت درت دوش، نحيت التعب، لبست بيجاما جاية شورت، قعدت ندور في الدار حتى قابلني مكتب تاعو. سييت نحلو كان مبلعو، حكمني الفضول نعرف واش فيه. انعست وليت رحت رقدت. حليت عينيا شفت الساعة، او شحال رقدت، لقيت بالك 20 appel من عند مالك. عاودت له طاح عليا بالسبان. قلت له كنت راقده وما شفتوش. قال لي راني مطول اليوم عندي خدمة. قلت له في قلبي عريس وعنده خدمة. قلت له ايه ما عليهش ندير العشاء. قال لي ديري حسابك برك. قلت له صح. كوبا عليا، نضت قليت البطاطا وكليت وقعدت نتفرج. حتى قلت علاه ما نتفرجش فيلم رعب، ياك راني غير قاعدة. جبت بناج وقاعدة. في البداية ما حسيت والو، ومن بعد وليت نخاف ونحس حاجة راهي حدايا، وحسيت بلي حاجة راهي حدايا، وحسيت بلي الواحد راه عند رجليا. متت، قعدت غير نبكي. شفت الساعة لقيتها 12 ومازال ما جاش. يا يما عيطت له شحال من خطره ما ردش. زدت في بكايه وقعدت نسمع في التقربيع. صاي ما قدرتش، راح نطيح نتغاشى. سمعت التليفون يصوني، رفدت direct الو مالك، اجري لي راح نموت. قال لي واش بك مالكي؟ قلت له ازرب لي، قلت لك راني خايفة راني. قال لي جاي قريب نوصل. واحد 10 دقائق سمعت الباب، نضت نجري وعنكت ونبكي وهو يضحك عليا. قال لي خوافه خلاص راني مع بنتي. زدت لصقت فيه، داني لل chambre وقال لي خليني نحي قشي. والله نحي هنا ما كانش مشكل. شوف فيه وبعد نحى قشو وتدوش، وانا غير نشوف منه من خرج وجا حدايا الليل كامل وانا نتخبط. هبلتو كل دقيقة. مالك شوف الهيه ماشي تقول واحد راه واقف، حتى عيط عليا باش سكتت.